مساء الخير عليكم. قلت النهارده قبل الفطار كده اصور لكم منظر كده يريح الاعصاب شويه. البحر للي بيحب البحر. ايه رايكم؟ انا عايزه القناه دي ما تبقاش مخصوصه على الطبيخ بس، وصفاته بس. عايزه كل حاجه حلوه اشوفها اصورها وابعتها لكم وتقولوا لي رايكم، ورايكم يهمني طبعا. شايفين المنظر؟ البحر وجماله للي بيحبه. كل سنه وانتم طيبين.